متحور جديد من فيروس كورونا ظهر من عدة أيام وسبب قلق في كل أرجاء العالم. المتحور ده أطلق عليه اسم أوميكرون. متحور تم تصنيفه من قبل منظمة الصحة العالمية بمتحور مثير للقلق، وده جه بناء على توصية اللجنة الاستشارية المعنية بمتابعة تطور فيروس كورونا والمعينة من قبل المنظمة نفسها. لو عايز تعرف كل المعلومات المتاحة والموثوقة عن متحور أوميكرون يبقى تتابع معايا الحلقة دي. اهلا بيكم، انا دكتور ايمن مسلمي ودي حلقه جديده من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدواء. متحور اوميكرون كان مصدره افريقيا وتحديدا جنوب افريقيا. اتفقنا من بدايه ظهور فيروس كورونا ان طبيعه الفيروسات وتحديدا فيروس كورونا هي التطور والتحور الدائم، وقلنا ان طول ما الفيروس موجود ما بيننا سواء باهمال الاجراءات الاحترازيه او بعدم تلقي اللقاحات المناسبه ضده، طول ما هو موجود ما بيننا طول ما هنلاقي متحورات جديده طول الوقت. والأكيد إن كل متحور هيكون أكثر تطورًا ومقاومة عن المتحور اللي قبله. نتكلم بقى عن متحور أوميكرون واللي تم اكتشاف أول 3 إصابات بيه في مصر من عدة أيام. بالنسبة لسرعة الانتشار والعدوى، مؤكد لحد دلوقتي إن متحور أوميكرون أكتر وأسرع انتشارًا من المتحورات اللي كانت قبله. وده طبعًا مشاهد وملاحظ في المناطق المصابة زي جنوب أفريقيا وحاليًا بريطانيا. لكن الدراسات الوبائية مستمرة حتى الآن لتحديد إذا كان السبب في الوضع ده هو فيروس أوميكرون نفسه ولا ده راجع لعوامل تانية في المناطق الموبوءة. لكن في معلومة مهمة عايز أقولها قبل ما أنسى، إن معظم الإصابات المسجلة في المناطق المتأثرة دي كانت بالنسبة للأشخاص غير المتلقين للقاحات. وحتى الآن وحسب إعلان المركز الأوروبي للوقاية من الأمراض ومكافحتها، فإن خطر انتشار متحور أوميكرون في أوروبا يظل ما بين مرتفع إلى مرتفع جدا. بالنسبة لشدة المرض، لسه مش واضح ما إذا كان متحور أوميكرون بيسبب مرض أشد وأعراض أقوى من المتحورات اللي سبقته ولا لا. لكن البيانات الأولية بتشير إلى ارتفاع معدل الاستشفاء في المناطق المتأثرة زي جنوب أفريقيا وبريطانيا زي ما قلنا. ويبدو لحسن الحظ إن الأعراض المرتبطة بمتحور أوميكرون لا تختلف كثيرا عن الأعراض المصاحبة للمتحورات الأخرى اللي سبقته، بل على العكس ده ممكن تكون أعراض الإصابة بمتحور أوميكرون أقل خطورة وشدة من الأعراض المصاحبة للمتحورات اللي قبل كده بما فيها متحور دلتا. بالعكس الأعراض دي ممكن تكون أقل لحد دلوقتي، وبعض المصابين بمتحور أوميكرون ما بتظهرش عليهم أي أعراض أصلا، وده اللي حصل مع إصابتين من الثلاثة اللي تم اكتشافهم في مصر، ما كانش ظاهر عليهم أي أعراض أساسًا. الإصابة الثالثة كان عليها أعراض خفيفة، لكن بعض الأطباء في الدول المتأثرة صرحوا بأن بعض المصابين بمتحور أوميكرون ظهر عليهم صداع واضح وضعف وانهيار قوة مفاجئ. وتفضل المعلومات الأكيدة والمؤكدة، وعشان تخرج معلومات أكيدة ومؤكدة من منظمة الصحة العالمية حوالين الأعراض محتاجين شوية وقت عشان يكملوا دراسات وإحصائيات في مختلف أنحاء العالم مش بس في المناطق المتأثرة. لكن ما ننساش إن فيروس كورونا أو أي من متحوراته اللي ظهرت بعد كده ممكن تسبب إصابات شديدة وبالغة للجسم، وممكن كمان تسبب الوفاة أيا كان المتحور ده. طيب ليه في قلق عالمي من متحور أوميكرون؟ وليه معظم الدول وقفت رحلات الطيران لجنوب أفريقيا والدول المجاورة وبريطانيا في أوروبا؟ ده لثلاث أسباب. السبب الأولاني زي ما قلنا عدم توفر معلومات كافية ودقيقة حوالين فيروس أو متحور أوميكرون. التاني وهو الحاجة الأكيدة لأن المتحور نفسه تحت إيدينا، هو إن متحور أوميكرون بيحتوي على 30 طفرة أو 30 تغير في البروتين الشائك اللي على سطحه، وده اللي زي ما قلنا قبل كده بيقدر من خلاله يفتح الخلايا ويتسلل داخل الجسم. عدد الطفرات دي كبير جدا بالمقارنة بآخر وأخطر متحور تم اكتشافه قبل متحور أوميكرون وهو متحور دلتا. العدد ده بيمثل أكتر من ضعف عدد الطفرات اللي كانت موجودة في متحور دلتا، وده المهيمن واخطر متحور تم اكتشافه قبل متحور اوميكرون. وبالتالي اذا كان في عدد طفرات
يفوق ضعف عدد الطفرات اللي كانت حاصله في دلتا، فالعالم كله متخوف انه يكون اعراضه اشد فتكا وانه يكون اكثر قدره على الانتشار واحداث الاصابات. وده بياخدنا للسبب الثالث، وهو عدد الطفرات الكبير الموجود في المتحور الجديد. ده بيثير المخاوف من ان الاجسام المضاده اللي كونها الجسم سواء بتلقي اللقاحات او بالتعرض لعدوى سابقه، بيثير المخاوف ان الاجسام المضاده دي ما تكونش فعاله ضد المتحور الجديد، لان شكلها او تكوينها هيكون مختلف كتير عن المطلوبه لمقاومه متحور اوميكرون، وبالتالي هتكون اقل حمايه بدرجه كبيره. وده اللي اشارت ليه البيانات الاوليه المتوفره حتى اللحظه، وهو ارتفاع خطر معاوده الاصابه بمتحور اوميكرون. يعني الناس اللي اصيبوا قبل كده بفيروس كورونا او احد متحوراته بيكون نسبه اصابتهم او احتماليه اصابتهم بمتحور اوميكرون مرتفعه بالنسبه او بالمقارنه للمتحورات الثانيه. فاعليه اللقاحات المتاحه حاليا، الحقيقه اللي لازم نسلم بيها هو ان فاعليه اللقاحات المنتجه والمطروحه حاليا هتقل مع كل ظهور لمتحور جديد، لكن هتفضل الميزه الاكبر زي ما قلت اكتر من مره قبل كده، هو ان تلقي اللقاحات بيحمي بنسبه عاليه جدا من الاعراض الشديده للاصابه بالفيروس. وده طبعا مهم جدا، كل اللقاحات بتحتفظ بفاعليه ضد كل المتحورات في النقطه دي بالذات، وهو الحمايه من الاعراض الشديده. يعني اي لقاح هناخده هيوفر لنا نسبه حمايه كبيره جدا من الاصابه بالاعراض الشديده، هيبقى فرصه دخول العنايه او الحاجه لجهاز التنفس بتبقى قليله جدا مع تلقي اللقاح. وده لسه برضه بينطبق على متحور اوميكرون. انما تاني بنبه ان الحمايه ضد الاصابه بالمتحورات بتقل مع ظهور كل متحور عن اللي قبله. يعني مثلا عايز اقول لكم بناء على الاحصائيات الاخيره في بريطانيا ان جرعتين من استرازينيكا بيوفروا نسبه حمايه ضد متحور اوميكرون 10% بس، وجرعتين من فايزر بيمثلوا او بيدوا نسبه حمايه ضد متحور اوميكرون 35% بس. بالنسبه لفاعليه العلاجات الحاليه، ما زالت نفس خطط العلاج المستعمله ضد المتحورات اللي قبل ظهور اوميكرون هي نفسها المستخدمه حاليا مع فيروس او متحور اوميكرون، لكن طبعا في تقييم شامل ومستمر لفاعليه العلاجات دي اول باول. الاجراءات المتخذه ضد متحور اوميكرون، اوروبا اتجهت ومن بعدها مصر بعد ظهور متحور اوميكرون للتطعيم بجرعه ثالثه او الجرعه التعزيزيه، وده لتدعيم وتنشيط جهاز المناعه ضد المتحورات الجديده وعلى راسها طبعا متحور اوميكرون. ده بينشط جهاز المناعه تاني عشان يطلع اجسام مضاده تاني، بالذات للناس اللي مر على اخر تطعيم ليها 6 شهور. معلومه صغيره حابب اقولها في النقطه دي، وهو انه يفضل للناس اللي خدت التطعيم الصيني سواء سينو فارما او سينوفاك جرعتين قبل كده ان تكون الجرعه الثالثه لو متاح تكون الجرعه الثالثه هي فايزر. الجرعه التنشيطيه او التعزيزيه يفضل انها تكون من شركه فايزر. وفي النهايه باكد ان هتفضل الاجراءات الاحترازيه والوقائيه رقم واحد هي الوسيله الامثل للوقايه من اي متحور لمتحورات فيروس كورونا. وفي النهايه باكد ان هيفضل الاجراءات الاحترازيه وتلقي التطعيمات هم الطريق الامثل والافضل للوقايه من الاصابه بفيروس كورونا بكل متحوراته. بكده تكون خلصت حلقتنا النهارده، بتمنى لكم دايما كل الصحه والسعاده، دمتم في حفظ الله وامانه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.